قطعناه. الجهل علي. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي صبحتوا؟ كي دايرين؟ بخير؟ ايوا نهار جديد وفيديو جديد اليوم معكم المشاهدين الكرام ديالنا. اليوم الغدا ديالنا ان شاء الله غنشاركو معكم رفيسه. غنديرو رفيسه. الناس ديال البلاد قال لك بغاو الرفيسه ديال الشيدميه الحرة. اليوم غنقدم لكم الرفيسه ديالي. ها دايرين المقادير ديالنا، ها هما. عندنا البصله والعطريه ها هي، والدجاج والعدس والحلبه. غنطيبوها تاي بوحدها. الا بغاها شي حد نعطوها ليه، ما بغاها حد دابا الحاس غير الناس ملي يطلبوا منا الرفيسه غنديروا لهم الرفيسه. ونتمنى من الله يعجبكم هذا الخير، وما تنساوش منكم الشيدميه من اللايكات وال partage والاشتراك باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله يا ربي. وانها كلها ها هي قادنا حزمه ديال الربيع ها هي، وهاد الدومه ديال الزعفران ها هي غنديروها معكم. العصريات اللي راه هي كلها باينة لكم، سكينجبير، البزار، الخرقوم عود، التحميره ما كنديروهاش. الثومه ها هي، الثومه ما توجدش لينا الثومه. راس ديال الثومه كيديروا الناس، راس ديال الثومه غنديروها هكا باش تبان. غادي نقيوها ونلوحوها. والبصليد اللي غنديروها شوية باش نشحرو، نديروها شوية باش نشحروها. صافي الخلطة تنطيبوها بوحدها باش ما تجلطش مع الدجاج. نديروها شوية باش نشحرو. صافي يلا خلوكم معنا تنشحرو هادشي ونديرو ليه الروا ديالو يطيب ونعجنو العجينة ونبداو معكم. يلا مشاهدينا الكرام، اليوم ها حنا بينا نبداو معكم الخبيز. غنخبزو على الكانون، الكانون العجيب ديال البلاد. نخبزو على الكانون المسمن ديالنا، نشعلو العافية على النار ونخبزو على الكانون ان شاء الله يا ربي. الله يعاونك الشيدميه، يا ربي يا يسهل الامور. اللهم امين يا رب العالمين. ثاني بغات نفرني هاد العافية، بغات نفرني عاوتاني. تقول لي منين جيتي؟ سير رجعي منين جيتي. ما بيناش نخبزو على البوطه، عشقنا هادشي. داكشي خاصو يكون طبيعي، ولكن احنا طيبنا الرفيسه على سميتو اي مسمن طيب على الكانون والرفيسه طيب على البوطه، على البوطه ماشي مشكل. بغينا نتعاونوا ما بيناش نعطلوا الغدا، يجيو الناس يلقاو بعدا الغدا موجود. عندنا الضياف. ماشي قال لك بغيتو الرفيسه الشيدميه الحرة وغدير الرفيسه المهم البلاد تا هما يذوقوها. نتمنى من الله تعجبكم هذا الرفيسه اللي غندير لكم ان شاء الله يا ربي. ايوا كيف كنقولوا حديث وغزل، نجمعوا معكم ونشقاو. ايوا خليكم معنا تتشعل هاد العافية ونطيبوا المسمن ديالنا. الدراري كيلعبوا ماشي مشكل. الورقة غادي نوري المشاهدين الورقة باش يشوفوها. اي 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 زين داكشي كيبان الشيء. واعر داكشي ياك. واعر ديما نساك، يعطيك الصحة. ها هي دير الماما، دير الماما. ها شوية ديال الزيت، شوية الزيت باش ما دغيا نقلبوها. ديري هنا الشيميه المسمن باش يتقطع. هو نقطعو بالمقص باش يكون لينا المسمن زين ان شاء الله ضروري. هكاك بداكم تقطعوا بيديكم. يلا خلوكم معنا تنكملوا هذا الخير. يلا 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 سربي المعلمة جات توريك كيفاش ديري تتقرصي العجينة. يلا يلا المشاهدين، هيا اختي كتعاوني باش نسربيو دغيا مع الحال سخون. ايوا بغينا نتعاونوا باش نسربيو دغيا، نوريكم الشكل النهائي. الكراس ها هو والمقله هي كطيب، ديروا وحده على وحده. يلا خليكم معنا تنكملوا هذا الخير ونروح لكم. يلا ها المسمن ديالنا ها هو طاب، قطعناه، شفتوا هما الوريقات تبارك الله. المسمن ها بسم الله، دابا غنصدقوه. طيب نقص هذا الشيء. نقص هادي. يا باش يعرفوا المشاهدين، دابا كيشوفوا هكاك طويل، خاصهم يعرفوا السيدات اللي ما كيعرفوش، اللي المبتدئات اللي ما عرفوش، هما اللي راه الناس العيالات اللي مولفين يطيبوا راه ما يعرفوا، والسيدات اللي باغيين يتعلموا راه يشوفوا هاد الطريقه توريهم كيفاش تقطع ديال اليد غير طريفات بوحدو وتقطع ديال المقص بوحدو. يلا خليكم معنا تنسكوها نوريكم الشكل النهائي. هاني كنسبقوا البلول هو الاول بنتي. سبقوا البلول هو الاول قصريه باش ما يجيش ناشف. ما يجيش ناشف. تبارك الله عليك الشيبيه. الله يبارك فيكم. كيبان الريحه ديال داكشي طالعه، يا سلام. الله يخلي لكم صحيحتكم، يخلي لكم ما ترجاو. الله يسهل عليك. امين يا ربي امين. سمحي لينا من عذابك. مسامحة على جهتين، مسامحة على جهتين. هذاك اللي كان يخليكم. حتى انا مولاتي. ايوا هذا هو الشغل ديال الباديه، ما قعدوش مساكن حدا سميتو، راه حدا الكانون ما كاين شي. ايوا هذا الصبر الصبر، داكشي كيبغي الصبر. الصبر الصبر فعلا، الصبر فعلا. الله يعطيك صحتك. امين يا ربي. وخلوكم معنا تنسقيو ونوريكم الشكل النهائي ديالها. يا الله مشاهدين، الشكل النهائي هو هذا. صح يلا البنات، يلا صلوا على النبي. سلام على رسول الله. إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجهل علي.